اسمي أيمن محمد النصيري. عمري 18 سنة. فنان تشكيلي، ولي محاولات في التصوير والديجيتال آرت، بس إنه أساسياً أنا فنان تشكيلي. بدأت الرسم من 2019 كتعلم، وبدأت رسمي اللي هو الرسم اللي تشوفوه الآن من 2020، من نص 2020. اخترت اسم زوايا الروح المعرضي لأنه في أعمالي دائماً أحاول أبين الجانب النفسي اللي أثرت فينا الحرب والمعاناة للشعب الكامل، فأحاول أبين إنه الجانب النفسي أكثر من الجانب الجسدي. أنا على ما شفت انطباعات الناس كانت إيجابية جداً. ما كنت متوقع الانطباع هذا اللي بيكون موجود. التقبل كان كويس جداً. ساعدني كثير التقبل تبع الناس. أنا تحديات الصعوبات اللي واجهتها ما هي زي أي فنان ثاني. أنا يعني من حسن حظي إنه المواجهات هذه كانت أقل من أي فنان ثاني، لأنه أنا تربيت مع الدكتورة آمنة وهي كانت مدرستي في الفن، فالصعوبات هذه زي ما واجهتهاش كثير. وإنما في صعوبات واجهتها من حيث الفكرة اللي جبتها، من حيث الطرح إنه الناس ما تقبلتش الفكرة كويس. الناس تعتقد إنه لو واجهت الفكرة النفسية في الأعمال تبعي إنه أنا عندي مرض نفسي مثلاً. ما يفكروش إنه هل الجانب النفسي اللي أنا أحاول أمسكه معاناة الناس، أحاول أجسدها من الطريقة النفسية. فهذه كانت واحدة من أكثر المشاكل اللي سببتها، إنه ما يفهموش الفكرة نفسها، وإنما يحاولوا يشوفوا إنه ليش ما رسمش حاجة على أساس البلدي أو حاجة. رغم إنهم ناسين إنه الأعمال النفسية هي أكثر شيء يساعد الناس في حاول فهم الوضع، حاول فهم التشتت اللي احنا فيه، الحيرة والقلق والغضب وهذول كامل ما كانش يتفهموا بطريقة كويسة. نصيحتي للشباب اللي بادئ يشير رسم، بس إنه أولاً يدخل الجانب الإبداعي الخيالي، إنه يتخيل حاجات من راسه، أو إنه يتطرف إلى الجانب. أنا بالنسبة لي طرفت الجانب السريالي شوية، بس إنما بقية الشباب إنه العالم اللاندسكيب والرياليزم ما هوش كويس، مش إنه مش كويس جداً، وإنما مستهلك أكثر، والقضايا تبعه ما تجيش قوية جداً. فكل بني آدم له طريقة في إبداع طرح بصمته في العمل، فأتمنى من كل شاب أو شابة إنه يطرح بصمته في عمله أكثر من إنه يهتم لإيش بيقول المجتمع أو إيش بيقول الناس على أعماله.